السلام عليكم حباباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كنتمنى الفيديو ديالي اليوم يلقاكم ان شاء الله في احسن الاحوال. اليوم غادي نحضروا واحد المشروب بارد نوعا ما، ماشي بارد بزاف، كيبغيوه الوليدات الصغار. انا ديما كنوجدو لوليداتي وما كيخطانيش. بسم الله على بركه الله. غنبداو بالمقادير. غنحتاجوا لهذا المشروب كميه من الحليب، يعني تقريبا ربعه ديال الحليب. غنحتاجوا الشوكولا ديال الدهن، نوتيلا، اي شوكولاط متوفر عندكم، ماشي بالضروري نوتيلا، ولا ممكن تستعملوا اللي كتحضروا في البيت. كاين بعض السيدات كيحضروا الشوكولاط ديال الدهن في البيت ديالهم، ممكن يستعملوه في هذه الوصفه. وغنحتاجوا هنا لاموس ديال لا كريم شونتي بنكهه الفانيلا. انا هنا اختاريت ندير بنكهه الفانيلا، ممكن تختاروا اي نكهه بغيتو. بسم الله على بركه الله. غناخذ الحليب ديالي، غادي ندير فيه لا كريم شونتي. نورمالمون هاد لا كريم شونتي هادي كتضرب تقريبا في نصف اطرو ديال الحليب. انا هنا درت ربعه الحليب، الوغ غادي ندير نصف الكميه ديال لا شونتي. غنكتفي بهذا القدر، وغادي ندير ليه نضربو بالضرب الكهربائي حتى يعقد لينا مزيان. من بعد ما وجدات لينا لا كريم شونتي كيف كتشوفوا كتجي على هذا الشكل، كتبقى لاصقه في الانيه اللي خلطنا فيها، يعني ما كطيحش. اكونديسيون الحليب يكون بارد مزيان، وحتى من هذا ديال الطراب الكهربائي باش كنخلطو يكونوا نحتفظوا بهم بالمجمد لواحد المده معينه، باش ما كيخسروش لنا لا كريم شونتي، باش كتنجح معنا كيف كتشوفوا بحال هكا، يعني ما كطيحش. كديري لها بحال هكا ما كتنزلش، وهكا ما كطيحش. هكا كتعرفوا راه لا كريم شونتي الا كانت من النوعيه الجيده راه كتكون ناجحه ان شاء الله. غنحطوا لا كريم ديالتنا على جنب. غناخذوا الخلاط الكهربائي، غنديروا فيه نصف لتر ديال الحليب، ديروا فيه هاد نصف لتر ديال الحليب يكون بارد. لنجاح هاد الوصفه ضروري جميع المكونات خص تكون بارده. غندير معاه معلقه كبيره ديال النوتيلا، ما تكونش يعني ما تكونش جامده، يعني ما تكونش كانت في الثلاجه من قبل بدرجه حراره ديال المطبخ. غنديروا 2 معالق. يعني هاد الوصفه بالنسبه اللي تتبغي الحلاوه ممكن تزيد السكر في هاد المرحله هذه في الخلاط. اللي كتبغي الحلاوه تكون شويه ناقصه، الحلاوه ديال النوتيلا ولا كريم شونتي اللي غنزيد دابا على هذا الخليط راه كافيه. غندير 2 معالق كبار حتى ل3 ديال شونتي. قد ما زدتوا لا شونتي هنا كيجي المشروب يعني عاقد خاطر تيبغيوه الوليدات. انا هنايا درت تقريبا 4 المعلقات ديال لا شونتي، وغادي نطحنوا ونرجعوا باش نوريكم الشكل ديالو كيف غادي يكون. الخليط ديالي من بعد ما طحنته كيجي على هذا الشكل، هذا هو هذا. دابا غادي ناخذ واحد المعلقه ولا 2 ديال نوتيلا، وغادي نضيف عليها واحد شويه ديال الماء سخون ولا الحليب، ماشي مشكل اللي متوفر عندكم. وغادي نخلطو، نخليوه يذوب في هذا الماء حتى كيولي عندنا صوص الشوكولا.
نخلطو مزيان. لاصوص الشوكولا هي هذه. من بعد ما وجدتها درتي على هذا الشكل، غنحطها على جنب وغناخذ الكويسات ديالي اللي غنقدم فيهم. هادو هما الكويسات اللي غنقدم فيهم. غادي ناخذ هاد الكويسات، غناخذ الكاس، غناخذ لاصوص، وغنبدا ندير خطوط على الجنب ديال الكاس هكا كتشوفوا، بطريقه عشوائيه يعني جبيو القاس هكا ماشي مشكل. كيف ما جا باش كيجي المنيضر نخليوه يسيح هكا على الجناب ديال الكاس بحال هكا. نستمر هكا تنكمل في هاد الكيسان اللي عندي. كتجي هكا سايحه مع الجناب، يعني كتعطي واحد المنظر زوين. كتشوفوا مقادير بسيطه وما كتكلفش مجهود يعني كبير، دغيا تيوجد يعني في اخر لحظه. ممكن توجدوا لوليداتكم ولا الضيوف ديالكم، كيطلب شي حاجه كثيره. انا غنخلي هاد الكويسات ديالي، هاد الكويسات من بعد ما زوقتهم على هاد الشكل هذا غادي نديرهم في الثلاجه تيجمد هاد الشكلاط، ونتلاقاو باش نوريكم الطريقه ديال التزيين ولا التقديم. انا درت دابا الكويسات ديالي في الثلاجه مع المستحضر اللي وجدت ديال الحليب ولا كريم شونتيي والنوتيلا. دابا غندوز هاد لا كريم شونتيي اللي بقات لي كيف كتشوفوا، بقات لي هاد الكميه. غادي ندير بها شويه ديال الكاكاو الحلو اللي كنستعملو في الحليب مع الوليدات، اللي كنعطيو الوليدات في الحليب ولا اللي كنستعملو في الكيك. نديرو واحد تقريبا ملعقه كبيره ونصف ونخلطو باش يعطينا اللون ديال القهوه. نخلطو دائما في اتجاه واحد باش ما تطيحش لينا لا كريم ديالنا. كتشوفوا هكا تبغي شويه الصبر، نخلطوها حتى كيذوب داك الكاكاو. كيف كتشوفوا اللون ديالو كيولي لون بني، اللون ديال القهوه. نتلاقاو من بعد ونوريكم الطريقه ديال التقديم من بعد ما يوجدوا لي الكويسات اللي درت في الثلاجه. الكويسات ديالي هما هذا من بعد ما جمد فيهم الشكلاط من الجناب كيف كتشوفوا. غندوز دابا غادي نخوي فيهم الخليط اللي حضرت معكم في الاول. غادي نخوي هكا في الكويسات ونحاول ما نعمرش الكيسان بزاف باش يبقى ليا فين غادي ندير التزيين من الفوق. انا غادي نزيد واحد الكميه هنا باقا ليا بالخلاط. كيف كتشوفوا هاد الكميه كتعمر 4 الكويسات، يعني 4 الاشخاص. الا كان العدد عندكم اكثر من 4 ممكن تضاعفوا الكميه
كيف كتشوفوا المنيضر كيجي زوين هكا، كيجي راقي. دابا غندوزو المرحله ديال التزيين من الفوق. التزيين انا درت لا كريم شونتي اللي بقات لي، خلطتها مع شويه الكاكاو الحلو، وغندي ندير بها من الفوق خطوط عشوائيه كيف كتشوفوا على هذا الشكل. التحليه كتفرح الوليدات بزاف. وغادي ندير هاد لاصوص الشوكولا، غندير خطوط من الفوق. وغادي ندير لها من الفوق لي بيبيت ديال الشوكولات اولا حبيبات الشوكولات، هذا ديال كوكيز راه موجود في المحلات. ندير شويه من الفوق. التحليه ديالي كيف ما كتشوفوا انا غنوريكم الطبق النهائي. هذا هو الطبق اللي حضرت معكم اليوم، مشروب منعش لذيذ كيعجب الوليدات الصغار، ما فيها باس. مره نفرحوا وليداتنا. انا هنا حضرت لوليداتي الكوتي ورافقت ليهم مع هذا بيمو برانس، نفرحوهم مره ودابا العطله. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم، وإلا عجباتكم الوصفه ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك وتفعلوا الجرس وتضغطوا على زر اللايك باش يوصلكم دائما جديد الوصفات البسيطه والاقتصاديه والناجحه 100%.